الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. وليش دير الساعة؟ نقرأ توبي شوي كردوة إن شاء الله. خواهي قولوا لي قبول لك إن شاء الله. يكون سجوا إن شاء الله ساكن. شيء مجنزي برا زوانا كم؟ برا كم؟ وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك